السلام عليكم الاخوان الاخوات، مرحبا بكم في القناة ديالي، قناة الى اوروبا. فضلا وليس امرا، اللي كيشاهدني اول مرة ما يبخلش عليا بالضغط على زر الاشتراك، خلي لي تعليق و j'aime الفيديو. عندك شي سؤال اي حاجة مرحبا خليها لي في التعليق غادي نجاوبك. الاخوان يلا طلعت واحد notification جديدة على مواعيد BLS الرباط. كيف ما كتعرفوا يلاه شي 2 jours تقريبا ولا 3 jours، ما عقلتش بالضبط، باش تفتحوا مواعيد BLS الرباط. هما غيعاودوا يتفتحوا عاوتاني نهار 1 في شهر 7 2023. انا غادي نقرا: rendez-vous visa Schengen BLS Rabat, vous devez le faire à travers la plateforme de BLS. راه هي مكتوبة تما le samedi 1 7 2023 مع 10 الصباح. il y aura des disponibilités. يعني الاخوان BLS الرباط غادي يعاودوا يحلوا المواعيد ديال نهار 1 في شهر 7 2023 مع 10 ديال الصباح. الاخوان اللي ما تمكنوش المرة السابقة انهم ياخذوا الموعد في BLS الرباط، يوجدوا روسهم، وجدوا المسائل ديالهم، وجدوا الباسبورات ديالهم، المعلومات ديالهم، carte bancaire يعني البطاقة البنكية تكون activée فيها ال dotation باش تقدر تخلص، تكون عندك ال connexion rapide. خدم بال PC الا كنتي كتلقى مشكل في التليفون، ولا راه بالتليفون الناس خداو المواعيد. كان عندك مشكل في التليفون خدم بال PC. autoriser الكاميرا في ال site ديال BLS باش ملي توصل لمرحلة السيلفي دوز عندك هانيه. الاخوان وجدوا روسكم نهار 1 في شهر 7 2023، الناس ديال الرباط يكونوا موجودين على 10 ديال الصباح، راه غادي يكونوا المواعيد، والله يوفق جميع الاخوان. راه الموعد ساهل انك تاخذه بوحدك، الطريقة جد بسيطه، ما كاينش عوائق. يكفي انك تفتح compte، تفتح حساب في الموقع ديال BLS كيف ما شرحت في واحد الفيديو قديم في القناة ديالي، راه شارحه فيه كيفاش تفتح حساب BLS، وراه تقدر تاخذ الموعد ديالك ب0 درهم، ما تحتاج حتى شي حد. والله يسر الامور، الله يوفق. الناس ديال كازا يكونوا موجودين غدا مع 10 ديال الصباح، والناس ديال الرباط نهار 1 في شهر 7 يكونوا موجودين مع 10 ديال الصباح، والله يسر الامور. الاخوان ما تبخلوش عليا بالضغط على زر الاشتراك، خليو لي تعليق و j'aime، اي سؤال عندكم مرحبا، والله يسر الامور.